صباحكم زي العسل. لو عاوزة بسكوتة خفيفة وهشة ومقرمشة وما فيهاش بيض ولا سمنة ولا زبد ولا حتى لبن، وتكون مقاديرها اقتصادية جدا، تعاليلي بقى وطلبك عندي. بس عشان ينجح معاكي وتاخدي القرمشة والطعم الحلو لازم تتبعي كل خطوة بنعملها جوه الفيديو. بلاش تكتبي المقادير وتقفلي الفيديو، بكده أنا مش مسؤولة لو طلع معاكي مش حلو. نحط لايكات كتير وشير عشان الكل يستفاد من الوصفة ويعملها لأولاده، ودعواتكم الحلوة لمرضانا ومرضى المسلمين. وما تنسوش بسبوسة من دعواتكم الحلوة. نسمي الله ونصلي على الرسول وندخل على الطريقة. في الطبق الحلو ده حطيت 3 كوبايات من الدقيق متعدد الأغراض بيعادل 400 جرام، والكوباية اللي هتعايري بيها الدقيق تعايري بيها كل المكونات، إن كانت كبيرة أو صغيرة ما تفرقش معايا. هضيف عليه رشة ملح صغيرة، ومعلقة كبيرة من النشا، ومعلقة صغيرة من البيكنج باودر، وده بيكون عيار المعلقة الصغيرة اللي هي معلقة الشاي اللي بنقلب بيها الشاي. نديله تقليبة حلوة كده ونركنه على جنب. بنفس الكوباية عايرت نص كوباية من الزيت، ولازم يكون زيت ملهوش أي ريحة، ونص كوباية من السكر البودر، ونص كوباية من عصير البرتقان. والبرتقانة اللي أنا قشرتها خدت القشر بس الأصفر وشلت الأبيض اللي فيها لأن بيمرر معانا. وبكده معايا نص كوباية من عصير البرتقان، السكر البودر، الزيت. قشر البرتقان بيكون اختياري، يعني مش لازم تحطيه في الوصفة. وبديل عصير البرتقان المية أو الحليب، عملته قبل كده معاكم في القناة وكان بالمية، ورابط الفيديو هيكون في صندوق الوصف تحت الفيديو. جبت الخلاط وحطيت فيه كل المكونات وخلطتهم حلو قوي لحد كل المكونات ما تتجانس مع بعضها. نجيب المصفة الشاي وهبتدي أصفي الخليط عشان لو قشر البرتقان ما اتخلطش حلو. بكده الخليط بيكون صافي معايا. هبتدي بقى الخطوة المهمة جدا جدا، إن عجينة البسكوت ما بتتعجنش يا جماعة. عجينة البسكوت بتتلم بس، والعجينة دي مختلفة عن عجينة البسكوتات، لأنك لو عجنتيها وتيجي تفرديها هتلاقيها بتلم معاكي، يعني انت شغلتي مادة الجلوتين اللي في العجينة. وكمان البسكوتة هتطلع معاكي معضمة وناشفة وملهاش أي طعم. زي ما انتوا شايفين يدوب الدقيق اختفى معايا. بلمها بس بطراطيف صوابعي، وانا بركز كمان على البسكوت ده لان فيه سوائل غير البسكوتات التانية. انا لميت العجينة بالشكل ده، شايفين بتلزق في ايديا ازاي؟ لما تختبر العجينة اختبريها بايدك النظيفة مش بايدك اللي فيها عجين، لان حتى ان هي هتلزق معاكي فهتضطر انك تزودي دقيق. كده تمام يا قلبي، العجينة مظبوطة معانا وزي الفل، لا محتاجة دقيق ولا محتاجة سوائل ولا أي حاجة. هروح أغسل إيديا وبعد كده هاجي ألم العجينة وأغطيها بكيسة وأحطها في التلاجة لمدة 10 دقايق تكون ارتاحت معايا، وبعد كده هنبتدي نشكلها. الصاج اللي هنساوي فيه البسكوت مش هيدهن أي مادة دهنية. الخطوة اللي جاية دي بتكون سبب في نجاح البسكوت أو فشله، وهي بتكون طريقة تشكيله. هاخد قطعة من العجينة، يعني أنا هاخد قطعة قطعة وابتدي أفردها على مفرش سيليكون أو على كيسة، يعني كيسة من تحت وكيسة من فوق، وابتدي افردي العجينة. لا هتحتاج دقيق ولا تحتاج أي حاجة وهتتفرد معاكي بكل سهولة. وعشان ما تهدريش من العجينة حاولي افرديها على شكل مربع أو شكل مستطيل. بس أهم خطوة في فرد العجينة لازم تفرديها بسمك رقيق جدا جدا، يعني يبين معاكي الرخامة أو المفرش السيليكون، لأن لو سمكها هيكون تخين البسكوت مش هيطلع معاكي حلو نهائي. كل ما البسكوتة بتكون رقيقة وسمكها قليل جدا هتطلع معاكي خفيفة ومقرمشة وطعمها زي العسل. ودي أهم خطوة في البسكوت اللي عملناه النهاردة الاقتصادي، لأن ممكن يجيني سؤال في التعليقات: يا بسبوسة أنا جربته وطلع مش حلو قوي. بيكون السبب الرئيسي يا قلبي إنك طخنت العجينة ما رققتهاش. وما تقلقيش، لو رققتيها مش هتلزق في الرخامة ولا حاجة. أكيد وأنا بتكلم شفتوا الخطوات اللي أنا عملتها بعد ما فردت العجينة وسويتها حلو قوي. وبعد كده أخدت المقاس اللي أنا محتاجاه، إن كانت البسكوتة صغيرة أو كبيرة المقاس اللي انت حباه قصي عليه. لو عاوزة المقاس اللي أنا قصيت عليه، أنا قصيت 2 سنتي في 5 سنتي وكان حلو قوي زي ما انتوا شايفين.
أنا مش هاقيدِك بمقاس معيّن، أنا عملتها على شكل مستطيل، يعني بسكوتة صغيّرة، وبصراحة أنا عملت أحجام كتير. بالنسبة لطريقة التشكيل، شكّليها بأي حاجة متوفّرة عندِك. أنا ورّيتِك الأشكال اللي معايا الشوكة ومعايا مشطة ومعايا مشطة صغيّرة، دول مخصّصاهم للعجين. وبعد كده هابتدي أشكّلهم بالشكل ده، وهاخد واحدة، واحدة وهاورّيكِ إيديّا ظاهرة منها إزاي. شايفين العجينة شفّافة ورقيّقة خالص إزاي؟ يعني كده ما تقلقيش، البسكوتة هتطلع معاكِ زي العسل. وهاقول لِك دلوقتي على طريقة التسوية المضبوطة عشان تاخدي بسكوتة طعمها حلو أوي. فردتِ باقي العجينة بالشكل ده، وبدأت إن أنا أشكّلها بالشوكة، وهابتدي أقصّها المقاسات اللي أنا حاباها، إن كانت مستطيلة، مدوّرة، مربّعة، زي ما تحبّي. أنا عارفة إن أنا هاعيد الكلام تاني، لازم أورّيكم البسكوتة إنها رقيّقة جدًا، جدًا، وإيدي باينة منها إزاي، كأنِّك بتعملي رقاق، عشان البسكوت يطلع ناجح معاكِ ومقرمش وطعمه زي العسل. لو لسه مكمّلة معايا لحد دلوقتي يا قمر، حُطّي لايك للفيديو وتكتبي تعليق حلو كده لبسبوسة، وما تنسيش دعوة حلوة كده من قلبِك لمرضانا ومرضى المسلمين. نكمّل الفيديو ونخش على طريقة التسوية المضبوطة للبسكوت بعد ما رصيته على الصاج زي ما أنتم شايفين. أول حاجة بتكوني مسخّنة الفرن كويس جدًا، بعد كده بتضبّطيه على درجة حرارة 170، نار بتكون متوسطة لا عالية أوي ولا هادية أوي، وبادخّل الصاج على الرف اللي في النُص وباقفل الفرن وباسيبه لمدة 25 دقيقة، ومدة السِوَى بتزيد أو بتقِل ده على حسب نوعية فرنِك. بالنسبة للشواية، أنا بصراحة ما ولّعتهاش على البسكوت نهائي، لكن لو حسّيتِ إن وِش البسكوت محتاج لون ممكن تولّعيها لحد البسكوت ما ياخد لون، بس أُقفي جنبه لإن هو خفيف جدًا ورقيّق ومش هيتحمّل النار. أكيد متعودين أول الصاج ما يخرج من الفرن بنحرك البسكوت على طول، لكن البسكوت ده بيكون فاصل نفسه، يعني مش ماسك في الصاج، وده بيكون شكله بسم الله ما شاء الله واخد اللون الذهبي، بس كمان الإضاءة مش مبيناه. طب يا بسبوسة، لو أنا خرجت البسكوت من الفرن وحسيت إن هو طري شوية، أعمل إيه؟ بعد ما تطفي الفرن دخلي الصاج وسيبيه ياخد سخونية الفرن، كده هيكون مقرمش معاك. ودي أحكام البسكوت كلها. أنا بصراحة إيدي مش ظابطاه، بس بصراحة طعمه زي العسل، فكرنا بالبسكوت بتاع زمان والبسكوت اللي الأولاد بياخدوه في المدارس، وكمان له طعم مميز كده وريحة بصراحة تحفة. أنا عملته بالبرتقان وعملته قبل كده بالمَيّة، والاتنين أحلى من بعض، بس بالنسبة للبسبوسة أنا بافضّل بالمَيّة عن البرتقان، وطعمه زي الفل وشايفين واخد اللون الدهبي، حاجة كده بصراحة في منتهى الجمال. بجد لو جرّبتيه هتدمنيه دايمًا على طول وهتعمليه. أول حاجة من مكوناته البسيطة السهلة وطريقته الحلوة وكمان قرمشته الخفيفة، ما لهوش أي وصف ومش مكلّف معاكِ، يعني دايمًا هتعمليه. ولو حابة تعملي كمية كبيرة لفّيها في كيسة، هو كمان مش هيرطّب معاكِ ولا حاجة، هو هيتنّيه مقرمش على طول. بس أهم حاجة في البسكوت الاقتصادي ده طريقة الفرد، طريقة الفرد، طريقة الفرد. لو بسمك رقيّق هيطلع معاكِ تحفة، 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 لكن لو بسمك تخين مش هيطلع معاكِ حلو نهائي. أتمنى يكون عجبكم الفيديو النهاردة واستفدتوا منه ولو بمعلومة صغيرة. يا رب تنشروا الفيديو عشان الكل يستفاد ويعمل الوصفة دي، لأنها اقتصادية وبسيطة، لأن شراء البيض أو الزبدة مش في متناول الجميع، في ناس مش مقدرتها. فأحلى حاجة في البسكوت ده إنه اقتصادي وبسيط في متناول الجميع. ما تنسوش دعواتكم الحلوة البسبوسة والمرضانا ومرضى المسلمين، وتشتركوا في القناة لو أول مرة تشوفوا قناة بسبوسة، وتفعلوا جرس التنبيه عشان يوصل لكم إشعارات بالوصفات الجديدة. دمتم في حفظ الله ورعايته.